دانا، انتي للحين مش نايمة؟ أنا قمت غسلت وبدلت وتريقت وانتي للحين مش نايمة. بعدين شنو العفسة اللي مسويتها في الدار؟ يلا قومي. لا وتشوخر بعد، يلا قومي. خلاص سارة، أنا قلت لك تعبانة. بتقومين ولا أسوي فيك مثل ذيك المرة؟ أنا علمك. دانا هيا استيقظي قبل أن تأتي سارة. سترش الماء على وجهك لتوقظك من النوم. استيقظي بسرعة. لا يا كشمش، ما تشوفني نايمة؟ أصلا ما بيت تبلل سريري كله ماي. بالفعل يا دانا، ما ستفعله سارة غير صحيح، ولكن ما تفعلينه أنت غير صحيح أيضا. أنا؟ أجل أنت؟ أنا نايمة ما سويت شيء. أنا لا أتكلم عن النوم، بالعكس النوم ضروري جدا ومفيد أيضا. صح كلامك يا كشمش. ففي النوم راحة للجسم والعقل، وجسم الإنسان الكبير يحتاج ل8 ساعات من النوم كل يوم. يا كشمش بس أنا مو كبيرة. بالطبع الأطفال الصغار يحتاجون لساعات نوم أكثر. فهمها يا كشمش، فهمها. فهم اختي سارة لأن النوم مفيد. ولكن يجب أن تفهمي أنت أيضا أن السهر غير ضروري. بس كشمش أنا أحب السهر. هل تعرفين يا دانا أن السهر غير مفيد، بل بالعكس ضار على الصحة؟ الصراحة يا كشمش، حتى ماما تقول لنا ناموا مبكر عشان تقومون الصبح نشيطين. ولماذا لا تسمعين كلامها إذن وتنامين مبكرا حتى تستيقظي نشيطة؟ شو أسوي يا كشمش؟ ما أحب أنام مبكر. وهذا خطأ كبير. النوم المبكر مفيد جدا. ألم تلاحظي أنك حين تسهرين تصبح عيونك حمراء ومرهقة؟ صح كلامك يا كشمش. وماذا عن الأكل؟ أي أكل؟ الذي أكلتيه ليلا. صح. يا دانا، إن نظامك الغذائي غير صحيح. أنت لا تتناولين وجبة الإفطار. وجبة الإفطار هي الوجبة الرئيسية التي تعطيك الطاقة لعمل يوم كامل. بس أنا ما أحب أكل الصبح. يبدو أن الأمر يحتاج إلى حكاية. الآن هيا قومي يا دانا وتحركي بسرعة قبل أن تأتي أختك وترش الماء على وجهك. هيا اذهبي واغسلي وجهك وأسنانك وتنشطي. تحركي. صح كلامك يا كشمش. خل أروح الحين أنظف الدار وأغسل أسناني قبل لا تجي سارة ترش على وجهي. سأبدأ أنا بترتيب الغرفة ريثما تنتهين أنت من غسل أسنانك. أمين لم يعد سمين. هذا أمين، ولد طيب، لكنه يحب أكل الطعام أكثر من اللازم. إنه يأكل بشراهة في الصباح والمساء، بل في كل الأوقات، طالما نصحه والده بالاعتدال، لكنه لم يبالي. بالطبع أمين لا يمارس أي رياضة، لا يلعب مع أصدقائه لأنه لا يستطيع الركض، وكانوا يسخرون منه، ومع ذلك لم يبالي. ازداد وزنه يوماً بعد يوم، يتعب من أقل مجهود، وصار يتأخر في المشي بسبب ثقل جسمه، وضاقت عليه ملابسه. بطني
تكن معدة أمين تحتمل، فاشتكت وعانى منها. فوجئ أمين بما قالته الطبيبة عن خطر السمنة، وأمرته أن يلتزم نظاماً غذائياً وصحياً، فمن كثر طعامه كثرت آلامه وأمراضه. نصح الجد أميناً: يا ولدي، عليك ب4 نصائح، إن عملت بها سلمت صحتك وجسدك. لا تأكل الطعام إلا وأنت جائع، وكل ما ينفعك وقلل ما يضرك. إذا أكلت فامضغ جيداً وببطء، هذا يساعدك على الهضم والشبع بأقل كمية. لا تقم من الطعام إلا وأنت تشتهيه، لأن كثرة الشبع مضرة وتجلب الخمول. واشرب 6 أكواب من الماء في اليوم الواحد. عليك بالرياضة لمدة نصف ساعة كل يوم، إنها تقوي العضلات وتحرق الدهون والسموم، سيصلح بها بدنك. لا بد من الصبر، لذلك كان من المهم على أمين ألا يشعر بالندم. تحلى بالإصرار كي لا تعود إليه المعاناة. لم يعد أمين كما كان، صار يستمتع بالألعاب والرياضة مع أصدقائه. نقص من وزنه الكثير، شعر بالخفة والمرونة. لا تتعجب، إنه نفسه أمين. شكر جده على نصائحه وعزم على العمل بها في كل يوم وبقية حياته. فهل تتذكر ما هي نصائح الجد ال4؟ يعني موناليزا، سووا سبسكرايب يمه، شناطرين؟ الفيديو حلو، استانستوا عليه، يلا يمه شناطرين، سووا سبسكرايب. كشمش كشمش، نسيت كشمش ما يطلع إلا بكلمة السر. كشمش كشمش. أنا كشمش، في القصص يفتش، أحكي لكم حكايات فيها أحداث تدهش. يبدو عليك النشاط والحيوية يا سارة. إيه يا كشمش، أحس إني بطير من الفرح والوناسة. لماذا يا ترى؟ لأن اليوم الأرض أعطتني 5 درجات. شيء رائع. لابد أنك قد أجبت على كل الأسئلة التي أعطتكم إياها في الحصة السابقة. إيه يا كشمش، جاوبت على كل الأسئلة، بس لو أعطتني 5 درجات على شيء ثاني. وما هو هذا الشيء؟ هيا أخبريني. عشان نشاطي في الإذاعة المدرسية. وما علاقة الإذاعة المدرسية بالدرجات؟ كشمش، أنت ما تتذكر القصيدة اللي كنت أتدرب عليها؟ تذكرت. إذا بالفعل تستحقين الدرجات 5. ما بها دانا؟ ما أدري. لماذا دخلت دون أن تسلم؟ دانا، شفيك؟ اليوم متضايقة. من شنو؟ صديقتي نورة. من نورة؟ هذه الطالبة الجديدة. شوف فيها نفسية وشايفة روحها علينا كلنا. ماذا قلتي؟
لحظة يا دانا، أنا لم أفهم ماذا تقصدين بكلامك. أي كلام؟ هذه الكلمة التي قلتها قبل قليل، نفسية. نفسية كشمش يعني متكبرة مغرورة. أها، الآن عرفت. ولكن لماذا تقولين عنها ذلك يا دانا؟ اليوم سلمت عليها وما أعطتني وجه، كأنها ما شافتني مولية. وهل أنت متأكدة يا دانا أنها رأتك ولم تسلم؟ إيه يا كشمش، إيش فيكي؟ هي بصفي. حسناً اهدئي يا دانا، لا داعي للعصبية، اهدئي. شو أسوي؟ كم مرة ناديتها وتحقرني. ماذا قلتي؟ اشرحي لي معنى هذه الكلمة أولاً. الكلمة هذه الكلمة التي قلتها قبل قليل، تحقرني؟ كشمش تحقرني يعني طنشني، تسوي روحها ما تسمعني. أها، الآن عرفت. ولماذا تفعل ذلك؟ انت اسألها يا كشمش. قبل أن أسألها، اسمع مني هذه القصة. إيه يا كشمش، عدانا اليوم وايد مستانسة وبخاطري أسمع قصة. ها، إيش رأيك دندون؟ أوكي. حسناً، اسمعاني وانتبها جيداً. عدنان لا يحب قصتي. أتعرفون اسمي؟ أنا نور. هذا أبي، وهذه أمي، وهذا أخي الصغير أمير. هؤلاء جيراننا الجدد. أبو عدنان يجر عربة ابنته إيمان، وأم عدنان تجر عربة ابنها عدنان. إيمان وعدنان توأمان. أمس جاءت أم عدنان لزيارتنا، كان معها عدنان وإيمان. جلست ألعب مع عدنان وإيمان وأخي أمير، ثم أخذت أحكي لهم حكاية. كانت إيمان سعيدة، وكان أخي أمير سعيداً أيضاً، أما عدنان فكان منزعجاً. لعل القصة لم تعجبه. أخذت قصة السندباد البحري وبدأت أحكيها لهم. كانت إيمان سعيدة، وكان أخي أمير سعيداً أيضاً، لكن عدنان ظل منزعجاً. غيرت القصة مرة أخرى، أيضاً ظل عدنان حزيناً. غريب أمر عدنان، كأنه لم يحب أي قصة من القصص التي حكيتها. ما المشكلة؟ أسرعت إلى أمي وجارتنا أخبرهما بأمر عدنان. ابتسمت جارتنا وقالت: مهلاً، الخطأ خطأي، نسيت أن أضع لعدنان سماعة الأذن، فهو لا يسمع جيداً من دونها. لحظات وأحضرها من البيت. بعد أن وضع عدنان سماعته، جلس إلى جانبي يصغي إلى قصة جديدة. كانت إيمان سعيدة، وكان أخي أمير سعيداً أيضاً، أما عدنان فكان يطير فرحاً. منذ ذلك اليوم، وكلما جاء عدنان لزيارتنا يسرع إلى المكتبة، يأخذ إحدى القصص ويطلب أن أحكيها له. أما أنا فأول ما أتأكد منه هو: عرفتم أليس كذلك؟